ابنك هم تعليم، ابنك هو منغولي، شنو حيصير؟ دكتور؟ ابراهيم متلازمة داون صح، واللي جان تكتب عليه متخلف عقلي صح، بس انا لما اريد اخترع اختراع وادرس على بحوث اصيح ابراهيم، لانه ابراهيم يحس باصدقائه. ابراهيم كنت قاعدة وياه واشر لمحمد، احاول بكل الطرق انه محمد يشوفني اشر له، فقال لي ترى ما راح يقدر يشوفك، والله اتمنى من واحد يصيح اسمه ينتل. كانت الفكرة كلش غريبة، قلت له شنو يعني ينتل؟ كان يقول لي حتى يحس انه احنا جاي نصيحة. وابراهيم هو ابو الافكار اللي خلانا انه احنا نصنع ساعة عن طريق ادخال اسم الطفل اللي عنده صم بكم بهذه الساعة. مجرد انا اليوم دخلت اسم بلال، هذه الساعة باول ما تنطق اسم بلال راح ترج باسمه. ابراهيم هو الطفل اللي كل المدارس قالت الامة ايش راح يصير بالمقابل؟ دكتور. ابراهيم اليوم هو مدير مصنع للالكترونيات، صانعين.